عليكم، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم ان شاء الله نقدم لكم كيك يومي بالفواكه الجافه اللي تقدروا تقدموه سواء في الفطور اولا في الكوتي، اللي كله العبار ديالو بكاس العنبه. خليكم مع المقادير. عندنا نص كاس ديال زيت المائده، كاس ديال الماء، عندنا قبصه ديال الملح، عندنا في لي فروي سيك عندنا التمر اللي قطعته على هذا الشكل والكركاع، عندنا كاس سنيده وجوج فانيلات، عندنا معلقه صغيره ديال الخل، عندي هنا 5 د البيضات، تقدروا نتوما الا عندكم البيض كبير ديروا غير 4، عندي 2 كيسان عنبه دقيق و3 د الخمارات. كنوضعوا كلشي في الخلاط باش هو هذا الكيك كيجي ساهل، كلشي كيتوضع في الخلاط. كنوضع البيض، فانيلا اللي هما 2 ساشيات. علاش كندير 2 ساشيات؟ لان ديك الزفوره ديال البيض وحتى النكهه ديال الفاني كتجي منسمه داك الكيك. كاس ديال العنبه سكر سنيده، ما تكتروش من سنيده باش كيجي الحلاوه على قدها، حيتاش عندنا هنا الفواكه الجافه. كنديروا قبيصه د الملح، كيف ما كتشوفوا كنوضعوا هاد المقادير بالضبط في الاول، وكنضيفوا معلقه ديال الخل صغيره. هادو ما بين لي زاستوس ديال لو كيك، في اي كيك بغيتو ديروه ضروري من ديك المعلقه د الخل. من بعد ما كنخلطوه كنضيفوا في هذا الاثناء الزيت. بعدا من قبل ما نضيفوا الزيت حتى يولي لنا اللون ديال الخليط ديال البيض والسكر يولي فاتح، عاد كنضيفوا الزيت وكنخلطوه شويه ماشي بزاف، وعاد كنضيفوا الماء. صافي ملي كيوجد لينا الخليط كيكون على هذا الشكل، كنوضعوه في اناء. غنعطيكم لاستيوس الثانيه اللي هي لي فروي سيك. الا بغيتوهم ما ينزلوش القار ديال لو مول، كتضيفوا لهم الدقيق. خص مزيان داك لي فروي سيك يتلبس بالدقيق باش كيبقى متوزع مزيان في الكيك وما كينزلش لينا في القعر. صافي كنضيفوه على هذا الشكل، كنضيفوا الخمارات هما تدريجيا، وضروري من المرحله ديال كنغربلوهم باش ما يتكوروش لينا في الخليط. اكيد راه تبارك الله السيدات كلهم تعرفوا كيفاش يصاوبوا الكيك اليومي ديالهم، مي كاين البنات اللي يلاه دخلوا لا كويزين حتى هما باغيين يتعلموا. هذه فرصه باش يتعلموا، وكنعطيهم حيل باش معاهم لو كيك من اول تجربه. صافي كنبقاو نضيفو تا الدقيق في دفعه واحده، غير هو خصو يتغربل. هاد القياس اللي عطيتكم راه قياس مضبوط، ما تخافوش تقولوا راه درناه دفعه واحده ماشي يجينا الكيك ثقيل، لا، راه كلشي تتخلط بداك القياس كيجي كلشي هو هذاك. صافي غنخلطوا لو كيك بالفوي على هذا الشكل. تيقوني كيجي الكيك خفيف وقطني. وما تفوتوش نص كاس ديال الزيت، حيتاش علاش كنقلو من الزيت؟ باش ما كتجيناش الكيك مزيته. راه حتى الزيت كيلعب دور مهم في الكيك. كتقولوا ما الكيك يجينا مرقد سببه هو الزيت. صافي كيكون القوام ديالو على هذا الشكل، كيف ما كتلاحظوا كيكونوا فقاعات باش تعرفوا الكيك راه ناجح معكم، وحتى الخميره راه تفاعلات. في هذا الاثناء كنكونوا موجدين امول اللي كنكونوا راشينو
بالدقيق ودهنينه بالزبده كيف ما كتلاحظوا. وكل واحد كيتحكم بالعلو ديال لو كيك على حسب القطر ديال لو مول اللي عنده. شحال ما كان لو مول صغير شحال ما كان لو كيك كيجينا عالي. صافي كيف ما كتلاحظوا نسكبوا الخليط ديالنا في لو مول على هذا الشكل. كيف ما غتلاحظوا غادي نوزع لي فروي سيك جميع الجوانب ديال لو كيك باش ملي كيطيب معنا لو كيك كيف ما قطعتيه تلقى فيه الطريفات ديال لي فروي سيك موزعين. كندخلوا الفرن على 180 45 دقيقه. كنقدموا على هذا الشكل. دهنته بالعسل الحر ودردرت عليه من الجوانب الكوك وزوقته بالكركاع كوم غابيل. انا كاينين لي فروي سيك في قلب لو كيك. صافي كنقدموا على هذا الشكل هذا. نتمنى انه يتنال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم ولي لايك. واللي عجبته القناه ما ينساش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصل كل جديد. وحتى لي بارطاج كيهموني باش تعم الفائده ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. مع السلامه.